بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قصيدة طوبى حمان الله رب العالمين من الآفات جثمانا ودينا عليم عالم حكم رشيد ميسر معضلات السائلين سميع سامع همسا هميسا وقهار وقاهر قاهرين مريد خافض للناس طورا رفيع رافع الدرجات حينا مقدمنا مؤخرنا مقاما وسيع واسع الحكم رزينا حفيظ حافظ الملكوت عدل تعالى عن عقول العاقلين هو المتكبر المعطي كبير عظيم باعث للميتين فإن الكبرياء رداء ربي ومتزر بعظمته يقينا لطيف ظاهر صنعا ولكن بكنه باطن عن ناظرينا وحيد واحد أحد رقيب وستار لذنب المذنبين غفور غافر صمد جميل وغفار لمن يستغفرون قدير قادر وال ولي ومقتدر بأخذ الظالمين رحيم حاكم الرحمن بر جلي الشان لا يحصى شؤونا قوي غالب باق وشاف وجبار وجابر جابرين ولا معبود إلا الله حقا هو الموجود عند السالكين سواه احسبه ظلا أو حبابا فيبقى وجه رب العالمين فسبوح وقدوس وفرد تفرد بالعلا وبأن يكونا سلام مؤمن فتاح وادي خزائن غيبه للعارفين كريم واهب النعمى حكيم ودود ود حزب المؤمنين شهيد ملهم وتر متين وقيوم حميد الحامدين مميت مبدئ حي ومحي مفيد وارث للوارثين بديع الخلق هاد الناس طرا صراط الدين والعقبى مبينا غني مانع مغن مليك وضار نافع المسترشدين عزيز مالك الملك معز مذل إن سخطنا أو رضينا وذو فضل عظيم ذو جلال وإكرام مجير المخطئين ومنان وحنان عظيم
عفو وديان يدين العاملين مهيمننا وخلاق نصير وخالق عالم خلقا متينا مقيت باسط محصن مجيد حسيب ماجد مجدا ركينا هو الدهر المقلب لليالي وللأيام دهر الداهرين.